بينقصوا منه الفلوس دي من ضرايبه كانها ما دفعتش ضرايب. وفي مصر نفس الشيء. فين بقى؟ في مصر قانون الضرائب بيسمح للمتبرع لجهه حكوميه سواء مدرسه مستشفى الى اخره انه تخصم من وعاء الضريبي كل المبالغ التبرع بها. ده عباره عن حافز ايضا للناس. لكن حضرتك محقه انه ما زال ثقافه. بس هو مفتوح يعني انا اللي اعرفه ان بره ما دام هيبني هتتخصم المبلغ كله من الضرائب العاليه. نفس الشيء في مصر بالنسبه للجهات الحكوميه يتخصم كل المبلغ من وعاء الضريبه. لو بتبرع لجهه خاصه بيتخصم في حدود مبلغ محدد. لكن بالنسبه للجهات الحكوميه المدارس الحكوميه المستشفيات الحكوميه بيخصم بالكامل من الوعاء الضريبي. بس ما بيتبرعوش يا فندم. هي دي النقطه ان الثقافه في مصر ما زالت قليله جدا. في بعضهم بيتبرع لكن قليل جدا اقل من ما هو موجود. انا عايزه اقول لحضرتك حاجه معلش انا اسفه للمقاطعه معلش يعني هو ما يدفعش ضرائب. يعني هو لا بيدفع الضرائب المبلغ اللي المفروض يدفعه ولا بيبني حاجه للبلد. يعني كله بيخش في جيبه. اقول لحضرتك في مصانع موجوده حاليا بتعمل الربح بتاعها بيفوق 34% و35% و40% و50%. لماذا اترك وبعض هذه المصانع بيعطى لها دعم في الكهرباء؟ يعني المواطن العادي بيدعمها كمان كهربائي. لماذا اسمح بمثل هذا الحد في نسبة الربح بالنسبة لهذه المصانع وهؤلاء رجال الأعمال وما اجيش أقول له لا بالقانون أنت لازم أولا تدفع الكهرباء اللي عليك لأن ما فيش أي مبرر أن أنت ما تدفعش كهرباء وتدي العمال أجور بسيطة. تاني حاجة أنت بتربح 50% ولا 40% خد 20 وال20 التانيين يا هتدفعهم ضرايب يا في الضرايب التصاعدية يا إما يضطروا بقى بيبقى احسن له واكرم له انه يروح يتبرع. انا حضرتك بتطرح عده مسائل. اول مساله هي مساله دعم الطاقه. ايوه. وحضرتك محقق في هذا انه غير منطقي اطلاقا ان ندعم المصانع والشركات. أيوة. واحنا دعم من فضلك قول لهم الحكايه دي في مجلس الوزراء والنبي احسن انا قلبي محروق من الحكايه كل يوم هقول لك ليه. الله انا ادعمه ليه بالكهرباء وهو عمال يغتني والناس كلها ولا حتى بيدي العمال بتوعه فلوس كويسه. انا اقول لحضرتك مشكله دعم الطاقه في مصر وصل هذا العام الى 95 مليار جنيه. طب وده كلام في حين التعليم كله قبل الجامعه 41.5 مليار جنيه. فده كلام غير منطقي. أيوة. وزي ما قلت قبل كده وبكرر تاني لو خدنا 20 مليار من دعم الطاقه اللي راح للشركات دي أيوة. او لبعض الناس وديناهم للتعليم هيفرق جامد في مسار التعليم في مصر. ده كده لسه ما خدناش منه حاجه. لا ده احنا هناخد دعم الطاقه بس. حضرتك بتقولي 95 مليار. دعم الطاقه مش كلهم لرجال الاعمال عاوزين أيوة. دعم الطاقه ايضا للبنزين اللي بنركب أيوة. في العربيات. دعم الطاقه 95 مليار ده احصائيات هذا العام. بتقول لو خدنا 20 مليار لوزاره التربيه والتعليم هيفرق جامد وخدنا 5 مليار ولا 10 مليار للصحه هيفرق جامد في الصحه ايضا. وخدنا بقى من كل واحد فيهم مليار يعني بدل ما فدعم الطاقه بصفه عامه سواء لرجال الاعمال او لوسائل المواصلات او الوقود الى اخره محتاجين نرشده لانه في الاقتصاد قاعده معروفه ان الشيء المجاني يتم هدره والاسراف فيه باستمرار. أيوة. فكل ما خلى السعر قريب للسعر الحقيقي كل ما احترمنا هذا الشيء وتعاملنا معاه بما يستحق من يعني نوع من التوفير، نوع من الاستخدام الرشيد وليس الهدر المتواصل. فانا اعتقد دي حاجه مهمه. الامر الثاني حضرتك اشرت اليه هي مساله الضريبه في مصر. القانون الضرائبي الحالي وانا كتبت عنه كتاب عن القانون ضرائب الدخل. أيوة وقلت فيه انه طبعا في مشكله حقيقيه انه ما فيش تصاعد في الضريبه بقدر منطقي لانه في النهايه انا بخلي اقصى شريحه 20%. ده مش منطقي. في امريكا بتوصل فوق ال 50%، في اوروبا قرب ال 50% للشرائح العليا. ثم انا ما عملتش تفريد في الشرائح. انا قلت 3 شرائح بس. يعني اما معفي اللي هو 9000 جنيه الاولانيين 5 زائد 4 واما ان يدفع 10% 15% وبعد كده مباشره 20%. يعني اكثر من 40000 جنيه دخل سنوي بيدفع 20% فقط. طب اللي فوق المليون زي اللي عنده 40000 اللي فوق ال 10 مليون زي 40000 اللي ال 100 مليون زي 40000 ده كلام غير منطقي. طب مش ده لازم يتعمل فيه قرارات سريعه؟ لازم يا فندم يتغير القانون. انا رايي الشخصي وكان قلنا في مجلس الوزراء كنا خدنا فيه مبادره طب ما تقولوا لنا امال احنا مش سامعين حاجه عن مجلس الوزراء خالص ولا دارين ولا بنسمع من مجلس الوزراء في الجرايد ايامها ولا بنسمع من الوزراء. وكانت مبادره يعني مش شديده قوي عشان الناس ما تخافش. قلنا 25% على الاقل يبقى من 20 يبقى في شريحه كمان فوق 25%. انا مصر احنا ممكن
ممكن حضرتك نصل في شرائح بتدفع فوق 60 و70% في امريكا. يعني اللي بياخد مليارات وملايين ده ليه ما يدفعش 60 و70 حتى الشركات في تمييز بين الشركات الصغيره والشركات المتوسطه والشركات الكبرى. في فرنسا الضريبه على الشركات 33%، لكن الشركات الكبرى بتدفع ضريبه اضافيه، الشركات الصغيره بتوصل 15% عشان نشجع تشغيل العماله في الشركات الصغيره والمتوسطه على الاقل.